السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نخدمو لي زيكزارسيس ديال سي شارب. لي زيكزارسيس دونترينمون. Exercice 1 عندنا écrire un programme en C qui permet de résoudre l'équation du premier degré. اللي هي هادي. البروغرام ديالنا غادي نكتبو لليوزاتور واحد لي ميساج. الميساج الاول ديال ليكواسيون مورا غادي نقولو entre la valeur de A. مورا غنعطيو entre la valeur de B. La commande de lecture عندنا غادي ناخدو واحد لا فاريابل A. غادي نرجعوها نعطيوها تيب ديال float اللي هو غيال، وموراها غادي نديرو float بوان بارس. float بوان بارس هي اي حاجه دخل لك لوتيزاتور هنا غادي ترجع ليا float. موراها غادي نديرو سي. هنا غنديرو سي امبريكي باش تسهل علينا القضيه. غنديرو سي ا ايكال زيرو، ومورا غادي يدخل غادي يشوف واش بي كتساوي زيرو. دونك سي بي ايكال زيرو tous les réels sont solution. Sinon aucune solution. هاد else aucune solution ديال if الاولى. الا ما لقات حتى حاجه من هادو غادي يجي else. لا سوليسيون دو ليكواسيون غادي يكتب لينا العدد اللي دخل لينا لوتيليزاتور، ومورا غادي يكتب لينا الجواب. نتستيو. ندخلو ليه مثلا 4 و2. لا سوليسيون دو ليكواسيون ناقص 2 على 4 et ناقص 0.5. Exercice 2. Écrire un programme en C qui lit trois nombres A, B, C, puis il détermine si l'un est égal à la somme des deux autres. Sinon, il affiche un message, pas de solution. عندنا ثلاثة ديال لي فاريابل غادي يدخلهم لينا لوتيليزاتور، موراها البروغرام غادي تيستي كل وحدة زائد وحدة واش كتساوي لو نومبر الثالث اللي دخل لينا لوتيليزاتور. الوغ نكتبو ليه دي ميساج باش يدخل لينا ان نومبر اونتر ان نومبر. موراها هنا ما غاديش نديرو فلوت، نقدروا نديرو فلوت ولكن غنديرو انت. دونك انت a convert to int. هاد convert to int بحال بارس فلوت اللي شفنا في ليكزارسيس اللي قبل. convert to int اي حاجه كتب ليا لوتيليزاتور هنا غادي يرجعها ليا int. دونك convert to int console read line فيهم بثلاثه. موراها هنا غادي نديرو لي لي كونديسيون ديالنا. الكونديسيون الاولى الا كانت a زائد c كتساوي b. b est la somme des deux nombres a et c. وغنديرو نفس الحاجه ليهم كاملين. a plus b égale c. c est la somme des deux nombres a plus b. if b plus c égale à a est la somme des deux nombres c plus b. else if a plus c كتخالف b et هذه a كنكتبو في سي شارب and بحال هكا a plus b كتخالف c ولا b plus c كتخالف a غنقولو لي با سوليسيون. يعني الا دخلتي ليا مثلا جوج 4 غادي نكتب لك وحده من هاد لي كونديسيون اللي دخلنا هنا. ما دخلتي جوج 3 10 ما عندناش. من جوج زائد 3 ما كتساويش مثلا 10 غيكتب لك با سوليسيون. Exercice 3. Écrire un programme en C qui déclare un tableau de 10 réels. Calcule la moyenne, le plus grand nombre et le plus petit élément du tableau. غادي ندير واحد لا ليست. غادي نخلي ليوتيزاتور يدخل ليا 10 الاعداد. موراهم غادي نقول ليه شنو الكبير شنو الصغير فيهم، وغنجمعهم كاملين وغنعطيه لا موين ديالو. هنا غادي نصايبو واحد لا ليست، واحد ان طابلو فيد بحال بيتون. غنديرو نيو ليست. باش نعمروها غادي نصايبو نديرو اون بوكل فور. دونك بوكل فور انت اي كنديكلاريو اي شحال كتساوي هو لو تيب ديالها. اي اصغر من 10، يعني بحال قلنا من فور اي ان رينج 0 10. اي بلس بلس يعني اي كتانكرمونطا كتزاد بواحد. دونك 10 المرات اش غيعاود ليا هاد لو ميساج اونطري اون فالور طابلو اد. طابلو اد هي اباند اللي شفناها في بيتون. دونك طابلو اد convert to int اللي شفنا في ليكزارسيس اللي قبل غيخلي اي حاجه دخل ليا غيرجعها انت وغادي يحط ليا في لو طابلو 10 المرات. موراها غادي نصايب ثلاثه ديال لي فاريابل هنا. دوبل الوغ دوبل سوم ايكالا طابلو somme. هاد somme c'est une fonction. يعني هاد لو طابلو اللي شدينا هنا هاد لا فالور اللي كريناه درنا طابلو بوان حسب ليا لا سوم ديالو. موراها دوبل ماكس فاليو اللي هي لا فالور ماكسيمال. طابلو بوان ماكس بحال في بيتون حتى هي بحال كدير ماكس ديال لا ليست. ومين فاليو طابلو بوان مين. غنكتبو ليها ميساج لو بلو غران élément A like print max value
console write line le plus petit élément est print mean value. وهنا باش نحسبوا لا موين كيخصنا لا سوم فوا العدد ديال الطابلو، يعني شحال من اليمون دخل ليا الطابلو. حنا هنا عارفينو 10 ولكن ما كتبتش بلاصه من ندير 10 درت طابلو بوين كاونت اللي هي اللينث ديالو، يعني شحال فيه هو. هنا قدر مثلا في التمرين مي تكونش 10 تكون 20 تقدر تكون 50. الوغ موين دوبل موين كتساوي لا سوم اللي هي هادي طابلو بوين كاونت. دونك موراها غادي افيشيو واحد لو ميساج console write لا موين اي بلس موين. نتيستيو هاد البروغرام entrer une valeur 10 المرات. Alors le plus grand élément est 10, le plus petit élément est 1. موراها غادي يحسب لي لا موين اللي هي لا موين est 5,5. Exercice 4, écrire un programme en C qui déclare un matrice carré d'ordre 3 et calcule sa transposée. Alors هذا هو البروغرام ديالنا، غادي نديكلاريو واحد 3 ديال لي فاريابل، لي لين لي كولون و الطابلو الاولاني والطابلو الثاني اللي هو لا ترانسبوزي ديال الطابلو الاولاني. باش غادي نعمرو هاد لي دو طابلو غادي نخدمو بجوج ديال لي بوكل فور. الوغ الطابلو الاولاني ديال طابلو اي دو اي جي convert to int 32 console read line، يعني غيدخل لي واحد العدد غيرجعو انت غادي نستوكيه انا في الطابلو ديالي. و لو طابلو الثاني اللي هو لا ترانسبوزي بلاص ما غنديرو اي جي يعني لي كولون و لي لين غادي نانفيرسيوهم، دونك غادي تولي جي اي ايكالا طابلو دو اي جي، يعني اي حاجه دخلت هنا كتساوي هادي ولكن المقلوب ديالها. باش نافيشيو لوتيليزاتور لو طابلو ملتي ديمونسيون غادي نكتبو ليه ان ميساج لو بروميير طابلو، موراها غادي نخدمو بجوج ديال لي بوكل فور عاوتاني. الوغ باش نافيشيو ليه لو طابلو غادي نديرو واحد لي بوكل فور عاوتاني. هاد لي بوكل فور شنو هما لي فونكسيوناليتي ديالها؟ غادي تشد ليا دوك الاعداد اللي دخلنا كاملين غادي تاخدهم هما في سطر، غادي دير لهم اسباس بعضياتهم هي الاولى، موراها كل 3 الاعداد غادي ترجع ليا للسطر باش تجي 1 2 3 ترجع للسطر دير 4 5 6 وترجع تكمل 7 8 و 9 باش تبان ليا كوم ماتريس باش نديرو لا ترانسبوزي ديالها تكون صحيحه. الوغ غنشدو نفس الكود غنديرو ليه كوبي كولي، غادي غير نبدلو سميت لا فاريابل. هنا عندنا الطابلو الاولاني ولكن هنا غادي نديرو الطابلو الثاني اللي هو لا ترانسبوزي. نتيستيو. الوغ لو بروميير طابلو كيساوي 1 2 3 كيما شفتو بيناتهم اسباس وكل 3 الاعداد رجع لي للسطر. ترانسبوزي ديال هاد لو طابلو يعني 1 4 7 2 5 8 3 6 9 هي هادي او افيشيها لينا. فيو كو عندنا نفس الكود دونك دار بيناتهم اسباس وكل 3 الاعداد رجع لي للسطر. L'exercice 5, écrire un programme en C qui affiche le maximum de 3 nombres saisis par l'utilisateur. هنا غادي نقول ليه نافيشي ليه واحد الميساج اونطري ليا ان نومبر، مورا هذاك لو نومبر غادي نعطيه انت واحد لو تيب انت اللي هم بثلاثة convert to int console read line، اي عدد دخلوا ليا لوتيزاتور غادي نحولو انا لانت. موراها واحد لا فاريابل ماكس ديال لو ماكسيموم اللي طالبين لينا في التمرين غادي نحسبها بلا فونكسيون مات بوان ماكس ديال ا و بي. هاد مات بوان ماكس غادي تشوف لك غادي تيستي لك هاد العدد وهاد العدد شنو الكبير فيهم. الا كان بي هو الكبير يعني ماكس غصوا بي، كان ا هو الكبير ماكس غصوا ا. و سي درنا ليها واحد لا كونديسيون، الا كانت سي كبر من لو ماكس يعني يا ا يا بي ماكس غصوا سي. نتيستيوها. فيو كو عندنا هنا سي كتساوي 3 و 3 كبر من 2 و 1 كتب ليا دخل ليا لا كونديسيون قابل لي راه سي كتساوي 3 دونك ماكس غصوا سي. فاش درنا هنا برينت ماكس طلع ليا 3. لا دخل لينا سي هي الصغيره غادي يدخل ليا يا لا فالور ا يا بي. مثلا ا عطيتها 5 بي 9 و سي عطيتها 2 غادي تيستي سي غادي يلقاها صغيره غادي يكتب لي غادي يدوز نيشان هنا وغادي يعطيني لو ماكسيموم ديال هاد الجوج. الوغ كانت هادي لا كوريكسيون ديال هاد لي زيكزارسيس، نتمنى تكونوا فهمتو والله يوفق.